ازيكم يا فنانين؟ اخباركم عاملين ايه؟ معاكم مازن عجوز. فيديو النهارده ان شاء الله جاي مفاجاه، يعني عايز اقول لك انها يعني مش هتصدقوا العظمه والجمال والشياكه والاناقه والحلاوه اللي موجوده في الموقع ده. موقع عربي من تطوير باشمهندس رامي، حاجه كده ما شاء الله، حاجه فوق العظمه. موقع رهيب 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 رهيب. هنستعرض الموقع دلوقتي مع بعض ان شاء الله، واعرض لك اهم الحاجات اللي موجوده في الموقع والحاجات اللي هتتعمل. الموقع حاليا قيد التطوير. تمام. مبدئيا في البدايه خالص، لو حد فاكر الشيت اللي عملناه هتقدر تلاقي الفيديو بتاعه في الديسكربشن تحت. الشيت اللي هو بتاع الناس اللي هي اصحاب الورش و تجار الخامات. تمام، كنا عاملين شيت كده تسجل فيه، وتقدر عن طريقه انك تعرف مثلا الناس اللي جنبك في المنطقه، الناس اللي جنبك مثلا في المحافظه، الكلام ده كله. هنا بقى معمول بحاجه شياكه، حاجه كده تليق بالشغل اللي احنا كنا عاوزينه من البدايه خالص. بس احنا قلنا نمشي الدنيا بالشيت، وما شاء الله باشمهندس رامي ظبط معانا الكلام. دلوقتي نقدر نعمل ايه؟ نقدر نضغط هنا على اضافه ورشه، تكتب اسمك، عنوانك، رقم تليفونك، ومحافظتك. تمام، وبعد كده بتضغط على عرض ورش الليزر، هتلاقي الورشه بتاعتك او المكان بتاعك ظهر زي الناس اللي ظاهره دي. تمام، دلوقتي انت تقدر تخش على فلتره حسب المحافظه، وتختار مثلا، هختار وليكن محافظه المنيا عندي. راحت فين؟ اين انت؟ اهي محافظه المنيا. هتلاقي البيانات بتاعه المكان عندي، تقدر تتواصل معايا بكل سهوله. تمام. دي كده اول حاجه من الحاجات اللي موجوده في الموقع. مميزات كتير، ده احنا لسه بنقول يا هادي. تمام، نخش على مثلا على المتجر، هتلاقي هنا خطوط. تقدر انك تعمل داونلود لاي خط من الخطوط اللي تعجبك. هتلاقي فيه خطوط مشكله، خطوط عربي، خطوط انجليزي، خطوط اشكال والوان. تقدر تضغط على تحميل الان، وتبدا تدوس هنا على تحميل الخط. هيبدا يجهز معاك التحميل ويحمل معاك بدون اي مشكله. تمام. طب ايه تاني؟ تصاميم ليزر يا باشا. هتلاقي هنا تصاميم موجوده بالشكل اللي قدامك ده، تقدر انك تحمل منها، ولسه الحاجات بتترفع. يعني الحاجات دي كلها مبدئيا لسه جاري الرفع. يعني الموقع اساسا المفروض ان هو يعني منزلش للعام بشكل صريح يعني. تمام، احنا قلنا بس نستعرضه كده على السريع ان شاء الله لحد ما يكمل بقيه الحاجات. طب لو جيت لاحظت هنا، هتلاقي في هنا حاجه مثلا ب 20 جنيه. ده ايه ده؟ هنا هتلاقي بقى يا باشا في حاجات مدفوعه. تقدر تخش هنا على التفنيطات بتاعتك. تقدر تشوف انت بقى محتاج ايه، محتاج دعوات، محتاج مجسمات، محتاج مكتبات، مش عارف ايه الكلام ده كله. تخش هنا على السعر، هنا مثلا مجاني او هنا اقل من 100 جنيه، وتبدا تفلتر شغلك كله وتشوف ايه اللي انت محتاجه. تمام. هنا تقدر برضو تبحث مثلا، تكتب فانوس، تكتب مش عارف، يعني لحد ما تشوف الحاجه اللي انت عاوزها. تمام. طب لو جيت مثلا هنا دخلت على منحن، هتلاقي هنا بيانات عن الموقع. والموقع صراحه يعني جودته ممتازه جدا. زي ما انت شايف، واجهه محترمه، حاجه شياكه، حاجه تليق بالناس. حاجه صراحه فوق العظمه ما شاء الله. تمام. هنا لو دخلت على سياسه الخصوصيه، هنا هتشوف الحاجات اللي بتتجمع من البيانات مثلا لما تيجي تسجل او الكلام ده كله. حاجات كلها عاديه جدا زي اي موقع، فما تخافش، ما تقلقش من اي حاجه. تمام. لو دخلت هنا على الشروط والاحكام، هتلاقي هنا في بقى حاجات عن البيع والشراء. طب ايه؟ طب تعالى بقى خش لي كده على الاسئله الشائعه ونعرف ازاي تشتري تصميم من كتوبيا وازاي تبيع تصميم. ايوه، تقدر تبيع تصميماتك على الموقع ده بكل سهوله، بطريقه سهله وبسيطه. وتقدر انك تسحب فلوسك وتاخد ارباح عن طريق انك تعرض تصميماتك بطريقه سهله على الموقع ده. طبعا الموقع بياخد نسبه ثابته 10%. تمام، وبتتخصم تلقائيا عند كل عمليه بيع. حاجه بسيطه جدا، يعني حق تصرف على السيرفرات وعلى الشغل المعمول في الموقع. تمام، فحاجه بسيطه مقابل انك تعرض شغلك وربنا ييسر الحال، وبتلاقي حد مثلا يتابع ويشتري. تمام. نتاكد بعد كده. هنا هتلاقي برضو في حاجات ضمانات. هنشوف كده توثيق برضو الشغل والحاجات اللي هتكون موجوده على التصميمات اللي هتكون موجوده على الموقع، هتكون متراجعه. يعني مثلا على سبيل المثال، لو دخلنا على تصميم مثلا زي دي مثلا، هيتحمل ويتراجع، اتاكد ان تصميماته تفاصيله كلها تمام، عشان لو خدت التصميم وبدات انك تقص ما يبقاش في مشكله معاك، وما تخسرش وما تهدرش خامات. تمام. دي حاجه. الحاجه التانية، لو دخلت هنا على الاضافات، هتلاقي هنا ورش الليزر زي ما احنا وضحنا من شويه. ورش الليزر ازاي تقدر تضيف ورشه، وهنا تعرض الورش اللي موجوده كلها. تمام. هنا تقدر تدخل على المدونه. المدونه دي هتلاقي عليها شويه تفاصيل، زي تسعر منتجاتك،
وازاي مثلا تتعامل مع العملاء والكلام ده كله. هتلاقي شويه مقالات تقدر انك تستفاد منها كواحد صاحب مكان. تمام. هنا تقدر على الاتصال بينا، تقدر انك تتكلم واتساب او تتواصل عن طريق الفيسبوك. تمام. او تقدر تبعت ايميل في الكلام او الحاجات اللي انت عاوز تضيفها او المشاكل اللي ممكن تكون واجهتك في الموقع. تمام. طب ازاي بقى نعمل الكلام ده كله؟ عشان تعمل الكلام ده كله انت كده كده لو حبيت تحمل عادي خش حمل، مفيش مشكله، محدش يقولك انت بتعمل ايه. لكن لو حبيت تبيع مثلا او تشتري لازم تعمل تسجيل دخول. طب ازاي بقى نعمل تسجيل دخول؟ تخش هنا على كلمه تسجيل الدخول عادي، بعد كده مستخدم جديد، وبعد كده هنا بنكتب الاسم والبريد الالكتروني، كلمه المرور، رقم الموبايل، وتشوف بقى انت اذا كنت هتبيع تصميمات وتختار بائع، سواء بائع او مشتري. بس الافضل تسجل كبائع عشان تقدر انك تبيع او تشتري بكل سهوله. وبعد كده بتضغط على تسجيل وهيسجل معاك بدون اي مشكله. ممكن يبعت رساله تاكيد على الايميل عشان تتاكد ان الايميل مظبوط. تمام. بتاخد الكود وبتيجي نقله هنا تاني ويفتح معاك عادي بدون اي مشكله. وبرضه عشان مثلا ما نلخبطش الدنيا هسجل دلوقتي على السريع. بعد كده بضغط على تسجيل. تمام. هاجي ضغط هنا على سيف. تمام. انا دلوقتي دخلت على الياهو عشان اسجل الايميل بتاعي. ما ممكن ما تلاقيهاش في الصندوق الوارد عادي، هتلاقيها في الرسائل المزعجه. بضغط على تاكيد البريد الالكتروني، هيجي لي جاري تفعيل الحساب ويفتح معايا الموقع بالطريقه دي بكل سهوله. انا بس بوريك ازاي تسجل بطريقه سهله. تمام كده. دلوقتي ده مازن العجوز. هنا اقدر اخش على الملف الشخصي بتاعي. تمام. دلوقتي انا كده حاليا مسجل دخولي هنا مازن العجوز بالشكل ده. تقدر كمان انك دلوقتي اقدر ان انا ابيع مثلا او اشتري. هي زي ما قلت ان في حاجات لسه ما اتظبطتش. تمام. احنا الكلام ده لسه مبدئيا، الراجل شغال على الموقع اديله فتره وبيظبط فيه شويه شويه كده، وان شاء الله يعني يتطور بصفه مستمره وبطريقه سريعه باذن الله. يكون في حركه سريعه في الموقع، يكون في اهتمام دايم، نامل انه يكون في اهتمام دايم باذن الله، علشان ما يحصلش زي المواقع العربيه الكتيره اللي بتتفتح وبتكون موقع كويس جدا في الاخر للاسف بيتقفل بسبب قله الدعم او بسبب قله استمراريه المطور نفسه في انه هو يكمل في الموقع. بس كده. فاحنا كل اللي احنا محتاجين دعمكم من الموقع ده، وباذن الله يكون اقوى موقع في الشرق الاوسط، اقوى موقع عربي بشكل عام باذن الله. يكون حاجه كويسه جدا، حاجه تشرفنا كناس شغاله في مجال الليزر. والشخص اللي عمله الباشمهندس رامي صديق لينا في المجال، فيعني حاجه تشرفنا كلنا. بس كده. كان معاكم مازن العجوز. يا رب يكون الفيديو خفيف على قلبكم واستمتعتم بيه. وان شاء الله برضو في حاجه المفروض انها تتضاف، انها هتضاف في الموقع مجموعه من الشروحات والبرامج والكلام ده كله. كل الحاجات دي هتضاف تباعا ان شاء الله بصفه زي ما قلت انها تكون بصفه مستمره. بس كده. كان معاكم مازن العجوز. دمتم بخير والسلام عليكم.